بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. هذه الآيات في سياق الأوامر والنواهي من الحكم العظيمة والحكمة العليا والطريق القويم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، التي شرع الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين. قال جل وعلا: ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نهي من الله سبحانه وتعالى عن قتل الأولاد كما كانت تفعله الجاهلية الأولى وكذلك الجاهلية الحديثة، خشية إملاق، خوف الإملاق الفقر الشديد، وكان هذا من عادة العرب من الفقر، وكذلك يعمدون إلى قتل الإناث خوف العار والفضيحة، كما صور الله تبارك وتعالى حالهم عند مجيء الأنثى، عند ولادة الأنثى: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. فكانت هذه حالهم في قتل أولادهم وذريتهم على هذا النحو، وهذا من أعظم الذنوب، كما في الحديث: قلت يا رسول الله أي الذنب أعظم؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. قلت: ثم أي؟ قال: أن تقتل ولدك مخافة أن يطعم معك. قلت: ثم أي؟ قال: أن تزاني حليلة جارك. وهذا الحديث هنا مطابق لهذه الآيات في باب هذه النواهي، فإن الله تبارك وتعالى بدأ في النهي بالشرك بالله تبارك وتعالى، ثم جاء هنا قال: ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم. توجيه من الله تبارك وتعالى أن رزق الذرية ورزق الآباء كله من الله تبارك وتعالى، فإن الله خالق الخلق وخالق الرزق كله ومسديه ومجريه وميسر أسبابه سبحانه وتعالى، وكل هذا ليس بقدرة العبد وفعله، وإنما هذا بصنع الله تبارك وتعالى وفعله وتوفيقه وإعانته. لولا الله تبارك وتعالى لم يرزق أحد شيء ولا شربة ماء، لا يستطيع الإنسان أن يهيئها وأن يوجدها لنفسه. ثم قال جل وعلا: إن قتلهم كان خطأ كبيرا، خطيئة عظيمة قتل الأولاد، وكما سمعنا من قول النبي: وأن تقتل ولدك مخافة أن يطعم معك. ثم قال جل وعلا: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
الزنا معروف، وهو الاستمتاع بالأجنبي بما لا تحل بأي صورة من صور الاستمتاع عليها الفرج، كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه: إن الله كتب على ابن آدم حظه من الزنا، فالعين تزني وزناها النظر، والأذن تزني وزناها السمع، والفم يزني وزناه القبل، والأنف يزني وزناه الشم، والنفس تمنى وتشتهي، والفرج يصدق ذلك أو يكذبه. فهذا كله من يعني ألوان الزنا بكل هذه الحواس. قال أيضا في الحديث: واليد تزني وزناها البطش، ولا تقربوا الزنا. وقول الله تبارك وتعالى: ولا تقربوا، قال ولا، ما قال ولا تزنوا، دليل على التحريم، يعني المقدمات التي يمكن أن تقدم إلى الزنا، كما جاء في الحديث: زنا النظر، زنا الشم، زنا السمع. كذلك أيضا ما هو الأفعال التي يمكن أن تؤدي في النهاية إلى الزنا، كخلوة الرجل بالأجنبية، سفر المرأة دون محرم، خروج المرأة وهي سافرة. كل هذا يعني إنما هو يعني من المقدمات التي قد تؤدي، أو من الأمور التي قد تؤدي إلى الزنا. ولذلك جاء الإسلام بتحريم كل يعني الذرائع التي يمكن أن تكون باب إلى الزنا. قال الله جل وعلا: ولا تقربوا الزنا، ثم قال: إنه كان فاحشة، غليظ، يعني أمر غليظ في الإثم والقبح، قبيح، شديد القبح، وساء سبيلا. ساء سبيلا، ساء طريقا. وذلك أنه يعني الزنا ليست شروره وجريمته عند حد الفعلة، وإنما يترتب عليها كذلك أمور بعد ذلك: تنجيس الفراش، ما يصيب من حول يعني الزاني والزانية من تضرر يعني سمعة الأهل والأقارب، ما يأتي بعد ذلك قد يكون من أولاد الزنا وانتشارهم في المجتمع، وإدخال المرأة يعني من ليس بابن لزوجها أن يكون ابنا لزوجها، وهذا يكون دخول أجنبي أو أجنبية في آخرين يتوارث معهم ويطلع على عوراتهم، فهو سبيل سيء. يعني إذا مشي الإنسان في هذا الطريق فإنه يتبعه أمور كثيرة من المفاسد، إلى أن تنتهي بتدمير المجتمع كله. هو طريقة للدمار. بعد ذلك إذا كثر هؤلاء الأولاد، كثر الفساد، أولاد الزنا، انحط المجتمع، لم تقم علاقات المودة والمحبة التي بين الأهل والأقارب، فتبقى الأم ممقوتة، التي موقوتة عند أولادها، الخائنة ممقوتة عند زوجها، عند أهلها، الخائن كذلك. عند ذلك لا يبقى معاني للبنوة والأمومة والأبوة والعمومة والخؤولة. هذا خلاص، إذا اختلطت الأنساب لا يمكن الحكم بأن هذا ابن هذا، وهذا خاله، وهذا عمه، فتموت صلات الرحم والقرابة، وتحل محلها معاني أخرى من معاني الفردية والأنانية وتغليب الشهوة، وأن يكون كل إنسان وحده فقط همه شهوته، وتموت دواعي يعني المحبة والمودة بين يعني الأهل والأقارب والعائلة، تنتهي هذه. فقول الله تبارك وتعالى: وساء سبيلا، هذا طريق سيء، طريق لا بد أن يؤدي إلى مفاسد وشرور عظيمة. ثم قال جل وعلا: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. نهي من الله تبارك وتعالى عن قتل النفس التي حرم الله، ثم استثنى على الله جل وعلا فقال: إلا بالحق. والنفس التي حرمها الله تبارك وتعالى أولا هي النفس المؤمنة. كل مسلمة شهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله عصم دمه وماله. فالعدوان عليه عدوان على نفس محرمة، حرم الله تبارك وتعالى قتلها.
ثم قال إلا بالحق. وإلا بالحق في شأن المسلم في 3 أحوال، كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه: لا يحل دم امرئ مسلم، لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى 3: النفس بالنفس، والثيب الزاني، والتارك لدينه المفارق للجماعة. فهذه هي ال3 فقط الذي يحل قتل ديد. قصاص، يقتل إذا قتل، وإذا زنى وهو محصن يرجم، وإذا ترك دينه وبدل دينه يقتل، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من بدل دينه فاقتلوه. كذلك النفس التي حرم الله تبارك وتعالى إلا بالحق، النفس التي أخذت أمان من المسلمين، فهذه تعصم، اللي هو أهل الذمة وأهل العهد. فأهل الذمة وأهل العهد الذين لهم عهد وذمة عند المسلمين فهذا لا تقتل. وقتل الذمي وقتل المعاهد إنما هو قتل نفس حرم الله تبارك وتعالى قتلها بهذا عهد الأمان الذي ناله هذا. ثم قال جل وعلا: ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا. من قتل مظلوما يعني عدوان، واحد قتل عدوان وظلم، قال جل وعلا: فقد جعلنا لوليه، أوليائه يعني أولياء الدم، اللي هم أولياء الدم قد يكون الأب وقد يكون الأبناء، الإخوة، اللي هم أقرب الناس إلى هذا المقتول ظلما، سلطانا شرعيا وسلطان كوني قدري. أما السلطان الشرعي فإن الله تبارك وتعالى قد أمر بالقصاص، أمر بالقصاص أمر شرعي، وأمر المؤمنين بأن ينفذوه، كما قال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد. وكذلك في قوله: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. وكذلك جعل الله تبارك وتعالى له سلطان كوني قدري من أقداره سبحانه وتعالى، يعني قوة قاهرة وأمر وإعانة منه سبحانه وتعالى لولي الدم أن يأخذ حقه من هذا الذي قتل وليه. فقد جعلنا لوليه سلطانا إعانة منه سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. فلا يسرف في القتل، والإسراف في القتل إما بمجاوزة الحد في نوع القتل للقاتل، كأن يقتله ويمثل به لا، إنما القصاص أن يقتل بمثل ما قتل به. أو يسرف في القتل في أن يقتل غير القاتل، أو أن يقتل زيادة عن القاتل. فإذا قتل غير القاتل كأن يقتل أخو القاتل، يقتل أخاه أو عمه أو أقاربه أو أحد من أهله، كما هو الشأن في يعني أعمال الثأر، فإنهم يثأرون. الذي يثأر قد يثأر ليس من القاتل إلا لم يدرك القاتل، أدرك أبا القاتل أو أدرك أخاه أو أدرك ابنه أو أدرك عمه فيقتله. فهذا إسراف ومجاوزة للحد في القتل. قال: فيسرف في القتل إنه كان منصورا. إنه كان منصورا إذا سار في الطريق الذي يعني شرعه الله تبارك وتعالى، وهو أن يقتص من القاتل. فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا، لابد أن ينتصر. جاء أن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما استدل بهذه الآية على أن الحرب بين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وبين معاوية بن أبي سفيان ستنتهي بانتصار يعني معاوية بن أبي سفيان، وذلك أن معاوية إنما كان يطالب بدم عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه الذي قتل مظلوما، وقد قال تبارك وتعالى: ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. هذا على كل حال يعني استنبطه يعني من هذه الآية. ثم قال جل وعلا: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. ولا تقربوا مال اليتيم، نهي من الله تبارك وتعالى عن قربان مال اليتيم. اليتيم هو الذي مات أبوه وما زال دون البلوغ، فإذا وصل إلى البلوغ خلاص يعني تخرج عنه صفة اليتم،
وكما قال كما في الحديث: لا يتم بعد احتلام. فاليتيم فقط إلى الحلم. إذا بلغ الحلم بلغ الاحتلام فقد يشتغل له في التجارة حتى ينمى، فهذا عمل خير لليتيم مع ضمان أصل المال. مع الذي يفعل هذا لابد أن يضمن أصل المال وينمي، وإذا أراد أن ينمي ماله. كذلك أن ينفق عليه بالمعروف، ينفق عليه من ماله بالمعروف. ثم ينظر هل عزله وحده مع الإنفاق عليه من ماله أفضل، أم كونه يختلط الخلطة والشركة مع غيره أفضل، يفعل الخير. فإن كان في عزله وحده مع الصرف عليه من ماله أفضل له فيفعل هذا. وإن كان أن يشارك، يعني أولاد مثلا الكفيل القائم على هذا اليتيم اللي هو الوصي عليه، فإذا شاركه شارك أولاده معه في طعامهم وشرابهم ونحو ذلك. وكان ديته والله يقول: وإن تخالطوهم فإخوانكم. يسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير، قل إصلاح لهم خير، وإن تخالطوهم فإخوانكم. إذا خلطت ماله مع مالك فيكون هناك الشريك الأخ، يعني يصبح ديت، مو إنه خلاص إذا كان يتيما وصغيرا فلا بأس بأن يعني يجار عليه في المال. فهنا قال الله عز وجل: إلا بالتي هي أحسن، لا تقرب ماله إلا بالأمر الذي فيه مصلحة وإحسان لهذا اليتيم. أما أن تأكله قبل أن يكبر، أما أن يكون هو في الجانب الضعيف في الشركة وإذا ذهب ماله فلا، لأنه لا أحد يطالب به، وأن القائم عليه هو المتولي أمره، لا. فهنا الخصم هنا، خصمك هنا الله تبارك وتعالى الذي ينهاك عن هذا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي أحسن حتى يبلغ أشده، حتى يبلغ أشده. وأشد هنا يعني البلوغ والرشد، كما قال تبارك وتعالى: وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. فإذا بلغ النكاح ثم كذلك يختبر هل هو راشد في تصرف في المال وحفظه ومعرفة قيمة المال أم لا. فإذا كان يبلغ أشده، فإذا بلغ أشده فعند ذلك يسلم ماله ويكون هو المتصرف في ماله. ثم قال جل وعلا أيضا: وأوفوا بالعهد، أمر من الله تبارك وتعالى بالإيفاء بالعهد. وأوفوا الوفاء هو والتوفية هو الفعل الشيء وافيا يعني كاملا. والعهد كل اتفاق يعني بين طرفين، اتفاق ملزم بين طرفين، يجب أن يوفي كل بما عاهد عليه. وأوفوا بالعهد يعني فيما بينكم، كل ما عاهدت عليه يعني أخاك المسلم في عهد من العهود، في سلم، في حرب، في بيع، في تجارة، في غير ذلك. ثم قال جل وعلا: إن العهد كان مسؤولا. إن العهد ما تبرموه بين أنفسكم من عهود ومواثيق، هذه مسؤولا يعني العبد عنه بين يدي الله تبارك وتعالى، سيسأل هل وفى الذي تعاقد عليه وتعاهد عليه أم لا. إن العهد كان مسؤولا. ثم قال جل وعلا: وأوفوا الكيل إذا كلتم. أوفوه يعني أدوه وافيا،
الكيل معروف. إذا كلتم يعني لغيركم فوفوا الكيل. بتبيع أنت البائع وأنت الذي تكيل لغيرك فأوفيه، أوفي الكيل عندما تبيع لغيرك. إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم. والوزن يجب أن تزن بالقسطاس المستقيم. القسطاس الميزان العادل الذي ليس فيه غش تميله بخيانة. لا بد أن يكون ميزانا يعني صالحا مستقيما. وزنوا بالقسطاس المستقيم، الميزان العادل المستقيم الذي يعني تتساوى عند الفراغ، تتساوى كفته، ولا تكون حط له ثقل، حط له خيط نحو ذلك يميله. ذلك خير وأحسن تأويل. ذلك يعني إذا فعلتم هذا فهذا خير لكم، أخير. وأحسن تأويلا، أحسن تأويلا أحسن مآلا. المآل له أحسن، يعني إذا بعت ووفيت حق المشتري وزنت له بالميزان الصحيح فهذا ما يؤول إليه خير. أولا من تراضي الطرفين، من عدم التنازع، من صفاء القلوب، من بركة من البركة للبائع والمشتري. كل هذا يعني يترتب عليه خير في النهاية. والعكس ديت. أما إذا كان في خيانة وفي ديت فأولا هذا يعني تسوء سمعة البائع. المشتري ديت ربما يحصل بعد ذلك تنازع، تعارض، تضارب، فتن، يفسد أحوال الناس، يفسد السوق، ينزع الله تبارك وتعالى البركة. فالوزن الوفاء بالعهد وتوفية المكاييل والموازين. قال جل وعلا ذلك خير وأحسن تأويلا، مآلا في الأحوال. ولا تقف ما ليس لك به علم. هذا نهي عظيم من الله تبارك وتعالى. تقفو تتبع. قفا جاي من القفا اللي هو، والإنسان كأن الذي يسير في قفا إنسان يتبعه. لا تقف لا تتبع شيء ما ليس لك به علم، يعني لا تتحرك ولا تحكم ولا إلا أن يكون عندك علم بذلك. لا تحكم بظن، لا تقف ما ليس لك به علم. تقفوه تتبع هذا الأمر، تعتقد بأن هذا الأمر قائم على الظن، فعند ذلك مثلا تسب أو تشتم أو تعادي أو تفعل أي تصرف بعد ذلك من التصرفات بناء على الظن، يكون هذا يعني عمل قائم أقمته على الظن. لا، ليكن الأمر علما أولا ثم بعد ذلك تتبعه. ولا تقف ما ليس لك به علم. ثم قال جل وعلا إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. هذه كلها منافذ المعرفة وأدوات المعرفة، أدوات اللي تعرف بها الإنسان. أعلاها السمع وأولها، لأن الإنسان عن طريق السمع يعلم يعني ما يلقى إليه من العلوم بها الخارجية عن طريق السمع. والبصر فيما يبصره. والفؤاد القلب الذي يترجم ويحلل ويعقل ما يأتيه عن طريق السمع وعن طريق البصر. فهذه كلها أنت مسؤول عنها. مسؤول عن سمعك، يجب أن يكون منضبط وتسمع الحق ولا تتبع بسمعك هذا إلا الحق. أما أن تسمع شيء وتقلبه إلى معنى آخر وتقول سمعت ولم تسمع، وكذلك رأيت ولم ترى، وكذلك عقلت هذا الأمر وعندي يقين به وليس عندك يقين، كل هذا أنت ستسأل عما تنسبه إلى سمعك وإلى بصرك وإلى فؤادك. كل أولئك كان عنه مسؤولا. ثم قال جل وعلا ولا تمشي في الأرض مرحا. ولا تمشي في الأرض يعني مشي المرح الفرح الفخور بنفسه المعجب بذاته، فهذا المرح. لا تمشي هذه المشية، لأن هذه مشية
البطر والمتكبر يبغضه الله تبارك وتعالى. الله يبغض المتكبرين والبطرين والمتعالين. ولا تمشي في الأرض مرحا. ثم قال جل وعلا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. الإنسان مخلوق ضئيل بالنسبة إلى مخلوقات كبيرة أمامه عنده خلقها الله تبارك وتعالى. الأرض التي تمشي عليها هي أعظم منك وأكبر منك وأقوى منك، وأنت مهما كنت لا تستطيع أن تخرق هذه الأرض لأنها كتلة عظيمة وقوتها ديت. فاعلم أن هذه الأرض التي خلقها الله تبارك وتعالى هي أعظم منك خلقا، وكذلك هذا الجبل الذي تراه هو أعظم منك خلقا. ولا تصل أنت يا أيها الإنسان بحجمك هذا الصغير هذا الجبل المتطاول، يعني تطامن، يعني ما أنت في خلق الله تبارك وتعالى، أنت مخلوق صغير وبالنسبة إلى يعني غيرك ضعيف وضئيل وقليل الحيلة ولست أقوى من هذه، فلما تتكبر؟ لأي شيء يتكبر الإنسان. إنسان لو ينظر إلى يعني حقيقة نفسه وحقيقة خلقه يجد أنه لا مجال له لهذا الكبر. فهذه بدايته من هذه النطفة القذرة، ونهايته بأن يلقى جيفة في حفرة من حفر هذه الأرض، وهو بينها يحمل في أحشائه وفي بطنه فضلاته الكريهة. فهو بهذا هديت. الأرض التي يسير عليها هي يعني متفضلة عليه لو كان هديت، هي التي تحمله منها طعامه، هي التي تؤويه، هي التي تمتص قذارته بعد ذلك عندما يموت. ألم نجعل الأرض كفاتا أحيانا وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. هذا من فعل الله تبارك وتعالى. فالإنسان مهما كان ليس بهذه يعني على ما تتكبر أيها الإنسان، على ما تتكبر يعني. وكل خلق الله تبارك وتعالى فيما حولك هو أكبر منك وأعظم منك. ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. ثم قال جل وعلا كل ذلك الذي يعني وصانا الله تبارك وتعالى به من أول هذا السياق في هذه السورة العظيمة سورة الإسراء، سورة بني إسرائيل، من أول قول الله تبارك وتعالى لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. أشار الله تبارك وتعالى إلى كل هذا الذي ذكره، قال كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. كان سيئه يعني الأمور السيئة التي نهى الله تبارك وتعالى عنها عند الله تبارك وتعالى مكروهة، يكرهها الله. الكراهة هنا ليست هي الكراهة يعني الاصطلاحية في الفقه، وإنما هذه كراهة تحريمية. كل شيء يكرهه الله تبارك وتعالى فلا شك أنه يعني قد حرمه. هذا أمر لا يحبه الله تبارك وتعالى ويكرهه ديت ويبغضه. وطبعا يبغض الفعل، ومن يفعل هذا يبغضه الله تبارك وتعالى. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها، أو قال كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها. ثم قال جل وعلا ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. ذلك الذي أوحاه الله تبارك وتعالى إليه مما أوحى إليك ربك من الحكمة، الحكمة العالية جدا، العلم الكامل الذي يجعلك تضع الأمور كلها في نصابها. فهذه أوامر ونواهي تؤهل يعني فاعلها إلى أن يكون حكيما يضع الأمور كلها في نصابها. هذه الحكمة العليا التي يرشد إليها الرب سبحانه وتعالى ليكون الإنسان المثال والنموذج الكامل الطاهر النظيف الزكي النفس. ثم ختم الله تبارك وتعالى هذه المواعظ بمثل ما بدأها به فقال ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. ولنا عودة إن شاء الله إلى هذه الآية. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.